قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي بسقط اللوى بين الدخول فحوملي فتوضح فالمقرات لم يعفر اسمها لما نسجتها من جنوب وشمألي ترى بعر الأرآم في عرصاتها وقعانها كأنه حب فلفلي كأني غداة البين يوم تحمل لدى سمرات الحي ناقف حنظلي وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجملي وإن شفائي عبرة مهراقة فهل عند رسم دارس من معولي كدأبك من أم الحويرث قبلها وجارتها أم الرباب بمأسلي إذا قامتا تضوع المسك منهما نسيم الصبا جاءت بري القرنفل ففاضت دموع العين مني صبابة على النحر حتى بل دمعي محملي ألا رب يوم لك منهن صالح ولا سيما يوم بدارة جلجلي ويوم عقرت للعذارى مطيتي فيا عجبا من كورها المتحمل فظل العذارى يرتمين بلحمها وشحم كهداب الدمقس المفدل ويوم دخلت الخدرة
ويوم دخلت الخدر خدر عنيسة فقالت لك الويلات إنك مرجلي. تقول وقد مال الغبيط بنا معا، عقرت بعيري يا امرأ القيس فانزلي. فقلت لها سيري وأرخي زمامه ولا تبعديني من جناك المعلل. فمثلك حبلى قد طرقت ومرضع فألهيتها عن ذي تمائم محولي. إذا ما بكى من خلفها انصرفت له بشق، وتحتي شقها لم يحولي. Thank you.
يا ظلام السجن خيم، نحن لا نخشى الظلام. ليس بعد الليل إلا فجر مجد يتسامى. يا رنين القيد زدني نغمة تشجي فؤادي، إن في صوتك معنى للأسى والاضطهاد. يا ظلام السجن خيم، نحن لا نخشى الظلام. يا ظلام السجن خيم، نحن لا نخشى الظلام. ليس بعد الليل إلا فجر مجد يتسامى. ليس بعد الليل إلا فجر